ها؟ بيا صف انت؟ والله يا بصف هذا الابتدائي. يا هو؟ صف الابتدائي. يا صف يعني؟ ما اعرفه، هو هذا الابتدائي يسمونه. انتم امية لو كليه؟ لا، انا امية مو كليه. والله. زين، شنو انطونكم تدريس مثلا؟ والله انطتني هاي محاضرة وانطتني هذا قالت تكتبي، والله ما اعرف، صرت غير هذا المجعمص. شنو مجعمص؟ هذا ابو ذويل وابو ذويل. ابو ذويل شنو؟ ما ادري، هذا يسمونه فيه. وهاي الخمسة دويره. الدويره، ايه. وانطتنا موضوع تعمصوا ما شلون، انت مو يمك هو هذا. شو اسمه؟ تعمصوا. تعمصوا شنو؟ تعمصوا لله ما شلون. واعتصموا بحبل الله؟ اي. شنو هو؟ تمعصوا. شلون؟ تمعصوا. المساحة كلها شوف. شلون؟ تمعصوا. شلون؟ تمعصوا لله. لا، اعتصموا. تمعصوا لله الحبل اللي ما شلون. ارجع ورا. ايه. مبين. يا موضوع شو اسمه؟ تمعصوا. تمعصوا شنو؟ هاي مكتوبة بالدفتر. واعتصموا. ايه، هي هاي. اعتصموا بحبل الله. ايه، تمعصوا بحبل الله. بعد. والنبي الاخرى. شنطوش؟ والاخرى. شنو بعد شنطوش؟ هي هاي قال حروف. في جغرافيا. ايه، وجغرافيا. جغرافيا؟ ايه، وهاي الحروف. ايه. ايه، تحضير. وانت شو مو مداومه اليوم؟ واليوم عندي اجازه والله. لا. والله طلبت من الاستاذ اسماعيل اجازه والله. إيه. المدير. من المدير. مدير. تبي صف هسه؟ اني؟ ايه. والله يابا ما اعرفها. من رئيس الابتدائي، لا، هاي شو اسمها؟ اول ابتدائي. اول ابتدائي. ايه، اذا رحت للثاني.